مساكم الله بالخير يا شباب، وتقبل الله طاعتكم ومبارك عليكم. ما بقى من الشهر. آه، موضوع الليرة التركية موضوع مهم. والكثير منا عنده استثمارات في تركيا، فحاب انه هو يعرف شلون يتصرف في مثل هذه الامور. على الرغم من ان احنا ما نتكلم بالاقتصادات اللي برا السعودية او برا الكويت، ولكن آه، موضوع الليرة التركية ما يقل عن موضوع الجنيه المصري اللي تكلمنا عنه قبل فترة. لذلك راح نتكلم ان شاء الله اليوم على أو عن الليرة التركية. ولكن قبل لا أدخل بالموضوع، حاب أقول حق الشباب اللي بيوتيوب إن شاء الله في 20/7 سيتم إصدار رواية نجد الاستدامة، رواية اقتصادية تتكلم عن الريعية في منطقة اسمها نجد في القرن السادس. وشلون تحولت المنطقة من منطقة ريعية إلى منطقة مستدامة في أحداث سياسية وأحداث اقتصادية. ندش بموضوعنا، بسم الله نبدأ. اسمع، في البداية نبي نتكلم عن البيئة الاقتصادية لتركيا. تركيا دولة تعتمد في تضخمها أو في الجروث مالها أو في كبرها أو توسعها على الديون. يعني تستدين عشان تستثمر بأرضها، تسوي إنتاج وتسدد الديون، وعايشة على هالموضوع لأن ما عندها ناتشرال ريسورسز أو موارد طبيعية قادرة إنها تغطي تكاليف هذا التوسع. هذا شيء لازم نعرفه في البداية عشان نعرف شنو الأسباب الحقيقية وراء انخفاض الليرة التركية. فالموضوع ما هو مثل السعودية والكويت، إن هي دول نفطية وكل العملة الصعبة اللي تجيها من سبب تصدير النفط إلى الخارج. هي دولة حكومتها إذا احتاجت إن هي تتوسع أو تنجز أو تسوي شيء جديد باقتصادها، تقترض من الخارج أو من البنوك المحلية، ولكن عادة من الخارج. كذلك المشاريع بعضها تصير بسبب استقطاب رؤوس أموال خارجية، فيستثمرون الداخل ويسوون مشاريع ويودون الأرباح إلى الخارج مرة ثانية. أو أن في شركات تستقطب رؤوس الأموال أن يستثمرون فيها، يعني مثلا يسوون عقارات قابلة للبيع، فيون الناس يشترون عقارات داخل تركيا، فيابوا العملة الصعبة إلى تركيا بهذا الشكل. أما بالإنتاجية، تركيا عادة بإنتاجها تعتمد على المواد الأولية اللي تستوردها من الخارج. يعني إذا بتصنع سين تحتاج أن هي تجيب صاد من الخارج، تورده وتدخله داخل تركيا وتصنع فيه وترسله كمنتج جديد إلى الخارج وتاخذ العملة الصعبة. فهي عايشة على الثلاث قنوات اللي يدش فيها العملة الصعبة إلى تركيا. حلوين حلوين. الحين هي سواء كانت حكومة اقترضت من الخارج، أو تجار محليين اقترضوا من الخارج، أو رؤوس أموال جت من برا، فهي بتي من برا بالعملة الصعبة وتتحول إلى ليرة تركية داخل تركيا. بالليرة التركية يستثمرون أو يصرفون استثماراتهم أو المبالغ اللي يبون يقطونها على البنية التحتية، مثلا كحكومة، أو تبي تسوي استثمارات جديدة، أو تبي تفتح مجال جديد للاستثمار. أيا كان، المبالغ تتحول من العملة الصعبة إلى الليرة التركية. فلما أنا أكون بنك على قولة السعوديين، نزل علينا بنك. لو أنا أكون بنك وي واحد تركي بياخذ قرض مني بالدينار الكويتي، وانا ادري انه هو بياخذ القرض هذا بيحوله الى ليره تركيه، بيستثمر فيه وبيرد لي. لو كانت الليره التركيه بارتفاع مستمر، فانا ما راح احسب مخاطره ان الليره التركيه راح تنزل. راح احسب مخاطره ان الشخص هذا ما ينجح بمشروعه، بيفلس وما يقدر يسدد لي القرض اللي عليه. ولكن لو كانت الليره التركيه بانحدار مستمر، فأنا بحط مخاطرتين. المخاطرة الأولى أن الليرة بتنزل، والمخاطرة الثانية أن الشخص ممكن يخسر. فلما يرتفع معدل المخاطرة، عشان يصير الإقراض هذا مجدي بالنسبة لي كبنك، مضطر أني أرفع الفائدة. كأنها مجازفة بالنسبة لي، ولكن رفعة الفائدة تقلل المجازفة، إنه خل أجازف وأعطيه، ولكن إن رجع المبلغ راح يرجع لي مبلغ عالي، فالمخاطرة تستحق. أما إذا كانت الفائدة نازلة اللي بيرد لي إياها على هالمخاطرة هذه، فما راح أعطيه. فدائما المخاطرة عالية في الإقراض تكون الفائدة المطلوبة عالية. عقب ما يردون الدين، يردون أصل الدين وفائدة عالية أعلى من الفائدة العادية في ماركت ستيبل أو ماركت ثابت ما في أي مشاكل بالعملة مالته.
اللي حصل ان مو الليرة التركية فجأة نزلت بالقيمة، هي نزلت بالقيمة بالفترة السابقة، ولكن هي صار لها سنوات تنزل بالقيمة. فالنزول هذا موجود، ولكن بالفترة السابقة شوي زادت حدة الانحدار في القيمة. هذا اللي صار. والسبب وراء الانحدار هذا المستمر ان الحكومة التركية ما هي قادرة انها تخلق قيمة للليرة التركية من الاستثمارات الخارجية او من القروض الخارجية، فهي اقترضت من الخارج بهدف ان هي تصنع قيمة في الاقتصاد التركي، ولكن يفترض ان القيمة هذه تصير نسبتها اعلى من نسبة الفائدة اللي توضع بواسطة البنوك اللي تقرض تركيا اساسا، او تقرض المشاريع اللي موجودة بتركيا، او تقرض التجار التركيين، او التجار اللي من برا واقترضوا عشان يستثمرون بتركيا اساسا. الحكومة التركية كانت عاجزة ان هي تخلق القيمة هذه او ترفع القيمة بارتفاع مستمر يضاهي الارتفاع اللي قاعد من الفائدة من البنوك اللي يتم الاقتراض منها. فكل ما زاد انخفاض قيمة الليرة التركية، كل ما زادت المخاطرة اللي راح يخاطرها البنك اللي بيقرض شخص بيودي فلوسه ويحولها ليرة تركية، كل ما زادت الفائدة اللي يحطها هذا البنك على الشخص اللي أخذ قرض عشان ياخذ فلوس يوديها إلى تركيا ويحولها إلى ليرة تركية. as simple as this. لذلك على الحكومة التركية أنها تحافظ على قيمة الليرة التركية عشان ما يستمر النزول، لأن مع استمرار النزول راح يصير الأمر عودي أو ريكيرسيف على الارتفاع في الفائدة اللي يضعها البنوك على الاقتراض للمبالغ اللي بتروح تتحول إلى ليرة تركية ويتم استثمارها في تركيا. طيب شو اللي صار عندهم؟ اسمع، الليرة التركية عملة عائمة بشكل كامل، يعني تستمد قيمتها من العرض والطلب، فالعرض والطلب هو اللي يصنع ندرة الليرة التركية، وبناء على الندرة تحدد القيمة تجاه أي عملة صعبة أخرى. فكل ما زاد الطلب على الليرة التركية زادت قيمتها في حال كان العرض ثابت، وكل ما قل العرض على الليرة التركية كل ما ارتفعت قيمتها في حال كان الطلب ثابت. law of supply and demand easy وسهلة وكل من يعرفها. فلنفرض أن الحكومة تبي تحافظ على قيمة العملة، فيفترض أن هي تقلل العرض أو المعروض منها، هذا شيء مباشر. أما إذا بتقل أو بتزيد الطلب فتضطر أن هي تصنع أو تحفز قطاعات معينة عشان تزيد الطلب، ولكن هذا على اللونج رن أو على المدى البعيد. ولكن على المدى القصير بشكل مباشر تقدر أن هي تقلل المعروض من العملة عن طريق رفع الفائدة. لما هي ترفع الفائدة معناته أن كثير أشخاص راح يحطون فلوسهم بالبنوك لأن الفائدة مرتفعة على الودائع، فيأخذون أرباح، فيقول كان أخلي فلوسي بالبنك وأخذ أرباح عالية أفضل من إني أخذ المبالغ هذه واستثمرها ممكن أخسر. وكذلك لما الناس تيجي تقترض من البنوك، البنك يضع فائدة عالية على القرض، فيقول لك أنا ماني مقترض لأن الفائدة عالية. فرفع الفائدة للليرة التركية هو الحل التقليدي اللي تتوجه له جميع البنوك المركزية في حال كان السوق شبعان عملة أو صار تضخم. الحين الموضوع شوي معقد، في فرق بين التضخم وفي فرق بين انخفاض قيمة العملة. في ناس يربطونهم ببعض، ولكن انخفاض قيمة العملة أتى تجاه عملات صعبة، ما أتى داخل تركيا. ففي استغلال للمعلومات أو المعطيات اللي موجودة لشق سياسي على سبيل المثال، ما نبي ندش بالسياسة، ولكن في استغلال، في تشويش. يعني عادة رفع الفائدة يكون إذا كان السوق غرقان ليرة، متروس ليرة، فأرفع الفائدة لأن الأسعار ارتفعت والسبب أن الليرة محذفة كل مكان، فبلم السيولة أنا فأرفع الفائدة. ولكن إذا السوق ناشف ولكن الليرة بانحدار مستمر، معناته أن في خلل ثاني. لكن اللي صار أن البنك المركزي التركي اقترح أنه يرفع الفائدة، كان يكردوان ويقول لك لا ترفع الفائدة. ليش؟
لا ترفع الفائدة. راح أقول لك شنو الأسباب، بس لا ترفع الفائدة. خلينا نشوف شنو الأسباب مالت أردوغان. أردوغان رفض رفع الفائدة، والسبب يقول أنا أعتقد أنه يفترض أن احنا نخفض الفائدة بدل لا نرفعها، عشان يصير في ماني سبلاي بالسوق والناس تشتغل وتنتج وتزيد الصادرات وتحسن الوضع الاقتصادي، وديك الساعة نقدر ان احنا نرفع قيمة العملة من خلال الانتاجية، مو بشكل مباشر من خلال سحب المعروض منها. يعني هو يقصد ان نرفع قيمة العملة من خلال زيادة الطلب على الليرة، لا من خلال تخفيض او تقليل المعروض من العملة التركية في تركيا. طيب يفترض ان اردوغان عنده خبر بان الانتاجية في تركيا والتصدير إلى الخارج يعتمد اعتماد شبه كلي على الواردات، وطول ما العملة في انخفاض حتى إذا وصلت بريك إيفن، وهذا ما حصل بالفترة الأخيرة، النت إكسبورت بالماينس، يعني قيمة الصادرات أقل من قيمة الواردات، فالنت إكسبورت بالماينس. هذا خلق لك عجز في الصادرات. يفترض أن صادراتك أكثر من وارداتك، بس لأن أنت شاري بالعملة الصعبة بعدين تبيع بالليرة التركية، بسبب الانخفاض بالقيمة هذه صار عندك ديفيسيت. فحتى تخفيض الفائدة على الليرة التركية ما زال راح يسبب نفس المشكلة، لأن صدق إنه صار في إنتاجية أكثر، صار في مشاريع أكثر، ولكن بنفس الوقت قيمة العملة نزلت لأن أنت قللت الفائدة، صار في سبلاي أكثر وأنت قللت الفائدة، فهم النت إكسبورتس راح يصير ماينس أكثر مما كان عليه قبل. فالحل مو سفشنت كلش، يعني كلش ما له داعي انهم ينزلون الفائده. فعذرك ما منه فائده، ما اعتقد انه منه فائده. العذر الثاني مال اردوغان شو يقول لك؟ يقول طبعا ضحكني لما قريت العذر، يقول ان رفع الفائده على الليره التركيه يتعارض مع الشريعه الاسلاميه. الرفع بشكل يعني كبير انه يحل المشكله. يعني ما ادري ايش اقول صراحه، بس انه يعني ليش ما تقول ان الليره التركيه بما انها عمله عائمه بشكل كامل فهي تتعارض مع الشريعه الاسلاميه. طيب لو هي ما تتعارض مع الشريعة الإسلامية، على أي أساس بتصنع الندرة للليرة التركية إذا أنت كنت ما راح ترفع الفائدة أو تنزلها؟ وليش ما تقول إن بما أن الفائدة تتعارض مع الشريعة الإسلامية والنظام المالي يتعارض مع الشريعة الإسلامية، فراح خلي الليرة التركية مرتبطة ارتباط تام بالذهب أو الفضة أو أي مورد طبيعي ندرته ثابتة ما تتغير أو شبه ثابتة. إيش معنى بالأشياء اللي تصب في صالحك تذكر الشرع، بالأشياء اللي ما تصب بصالحك تتغاضى عنها ولا تذكر الشرع بالموضوع؟ يعني إذا أنت وصلت إلى أن أنت تتكلم بالشرع في مسألة الفائدة، يفترض أنك تتكلم بالشرع في مسألة هيكل العملة أو شكل العملة أو نوعية علاقتها مع العملات الثانية مثلا. ولكن واضح أنه يعني في شق سياسي، خاصة أن الانتخابات شهر 6 الجاي، وأردوغان يحاول أنه يضرب على وتر معين لاستقطاب أي توجهات مثلا أو الحد من أي محاولة لتغيير آراء بعض الأشخاص فيه. ما نداش بالنوايا، ولكن عذره كان سخيف جدا، يعني ما ضحكت لما قريته. الحين لما أردوغان يقول لك أنا ما بيرفع الفائدة، مو معناته أن قراره مو صحيح، هذا مو قراره، هذا قرار البنك المركزي، ولكن واضح أنهم سووا حيلة أن يا أردوغان أنت اللي صرح بهالشيء وحط الأسباب اللي أنت بيها وتراها مناسبة مثلا، ولكن رفعة فائدة ما يصير، ما راح نقدر نرفع الفائدة أساسا، لأن إحنا عندنا يا البنك المركزي عندنا نسب نمشي عليها ونقرر إيش كثر نرفع أو ننزل الفائدة بناء على معطيات السوق، مو بكيفنا نرفع الفائدة لأن القيمة نزلت. إذا القيمة نزلت بسبب كثرة المعروض من العملة نتوجه دايركت حق رفع الفائدة، ولكن إذا نزلت قيمة العملة ولكن المعروض منها مو وايد بالسوق، معناته أن في خلل، فيفترض أن نطلع نسب معينة. شنو النسب المعينة؟ يعني مثلا نطلع نسبة البطالة،
نطلع إجمالي الناتج المحلي، نطلع تقييم مؤسسات أو وكالات تقييم الائتماني، نطلع الفيسكال بالانس على المديونيات كم يطلع، نسب كثيرة نطلعها، وبناء عليه نقول إذا احنا نقدر نرفع الفائدة ولا ما نقدر. يعني على سبيل المثال السعودية بالسنتين اللي طافوا، مع أن في ارتباط مباشر بينها وبين الدولار، يفترض أن لما الدولار يرفعون الفائدة مالته، يفترض أن السعودية ترفع الفائدة بشكل مطابق عشان تحافظ على قيمة عملتها، ولكن السعودية ما قدرت لأن السوق ما كان يسمح، رفعت معدل الشراء العكسي. نفس الشيء تركيا، سوقها اليوم ما يسمح أن هي ترفع الفائدة. ليش ما يسمح؟ اسمع، لأن إذا كانت هذه النسب بتأثر أو تتأثر من رفع الفائدة، فراح تكون النتائج عودية. يعني نفرض أن أنت رفعت الفائدة عشان ترفع قيمة العملة، فرفعتك للفائدة سببت شغلة ثانية، الشغلة الثانية هذه ممكن تأثر زيادة على قيمة العملة، فما تدري من طقاقك. على سبيل المثال نفرض أن أنت معدل البطالة عندك مرتفع، وخاصة أن أنت فتحت للاجئين السوريين وخذوا وظائف، فالبطالة التركية بازدياد مستمر مثلا، عشان تي أنت اليوم وترفع الفائدة أكثر من المعدلات المرتفعة الحالية. رفعت الفائدة صار في شح سيولة في السوق، ان الليرة التركية صعب ان انت تحصل عليها، اصعب ما كانت عليه قبل لان انت رفعت الفائدة. فسبب شح السيولة هذا راح يخلي اصحاب المشاريع والتجار انه يفنشون ناس اتراك، يفنشونهم من وظائفهم لان ما عندهم كاش يغطي المصاريف اللي عليهم، ولا يبدشون بعجز بالميزانيات، فيضطرون انهم يفنشون. فلما يفنشون يرتفع معدل البطالة، ولما يرتفع معدل البطالة راح يأثر على تصنيف وكالات التصنيف الائتماني، ولما يأثر على وكالات التصنيف الائتماني، الشخص اللي بيقترض عشان ياخذ فلوسه ويحولها ليرة تركية ويستثمر فيها وينتج، راح يكتشف ان مخاطرة البنك راح تصير اعلى مما كانت عليه، فيرفعون الفائدة اكثر، فيضطر انه هو يشتغل اكثر مما كان يحتاج انه يشتغل عشان يعادل القيمة اللي موجودة هني بقيمة القرض زائد قيمة فائدته اللي هي مرتفعة اساسا اكثر من الارتفاع الحالي. فلاحظ أن ارتفاع قيمة الفائدة للمحافظة على قيمة الليرة التركية سببت مشكلتين ثانيين. سووا رأس المال أغلى من ما كان عليه، رأس المال اللي يتم اقتراضه من البنوك الخارجية بسبب ارتفاع المخاطرة وارتفاع الفائدة عليه، فيضطر الشخص أنه يشتغل أكثر وينتج أكثر ويبدع أكثر عشان يعادل أو يحقق قيمة من ليرته اللي جابها هني أكبر من قيمة القرض اللي خذاه زائد الفائدة، ولكن ما راح يقدر. ولأن تركيا معتمدة على القروض للتوسع، راح تكتشف أن التوسع ما زال بانحدار، لأن العملة بانحدار، لأن ما احنا قادرين نعادل قيمة القروض اللي قاعد تيجي من الخارج. فالحل ما هو سهل، يعني الموضوع عودي ويتطرق إلى كثير من النسب، ويحتاج الكثير من الدراسة لخروج تركيا من هذا المستنقع اللي مهما تسوي حل ممكن الحل يسبب لك أزمة ثانية تصب في نفس المشكلة وتخليك قاعد بنفس المستنقع. ولكن باعتقادي أن تركيا بما أنها خلال ال5 سنوات اللي طافت ما قدرت أنها تحل المشكلة هذه اللي هي مشكلة التوسع من خلال الاقتراض بالحفاظ على قيمة عملتها اللي هي حجر الأساس في ثقة المستثمر الأجنبي والقروض والمقرضين بتركيا وعملتها. يفترض أن عملتها تتوجه من العملة العائمة بشكل كامل إلى العائمة المدارة مانجد فلوت، أو المرتبطة بعملة أخرى ارتباط تام مثل الدولار الأمريكي. أما بالنسبة للمستثمر الحالي في تركيا، يعني أنت يفترض أن أنت ما تسحب فلوسك دايركت وتطلع، لأن طلعتك فيها خسارة رسمية فيها خسارة. يعني يفترض أن مبالغك تتحول إلى أصول. إذا كنت تملك أي مبلغ بالليرة التركية تحوله إلى أصل في تركيا بأسرع وقت ممكن، أصل غير الكاش. شيل وديعتك وحولها إلى أصل كعقار كذهب في تركيا.
اما طلعته وتجيب الخليج هذا معناته ان انت راح تحوله الى العمله الصعبه، فانت خسرت بالنهايه. اما اذا انت بالتحوط يفترض ان تحوله الى اصل وتنتظر الى الفرصه المناسبه الى سحب المبلغ من تركيا الى الخليج مثلا، وتحافظ على اكبر قيمه ممكنه من القيمه الاساسيه. الشخص اللي يقول لك طلع مبلغك اليوم حتى لو نصف المبلغ من تركيا، هذا ما يفقه بالاستثمار ابدا، جاهل. هذا مو جاهل، هذا سخيف وجاهل بعد، لأنه ما تحوط. أنت ما تحوط بهذه الطريقة، أنت بالعكس يعني أكدت خسارتك بمعضلة صغيرة حصلت في الاقتصاد التركي. يفترض أن المعضلة هذه تستغلها في ربح آخر. يعني إحنا ما دائما نقول والله ده أنا خسرت نصف قيمة السهم، ما أبيع السهم بخسارة، أنطر لما يبلش يرتفع واشتري أسهم زيادة عشان أعوض الخسارة القديمة. نفس الشيء بالنسبة للاقتصاد التركي. وأنا عن نفسي أنا واحد أحب التذبذب دائما، لأن أستغله في صالحي، أعرف شلون أستغله في صالحي. أما إذا أنت كنت تبحث عن استثمار طويل الأمد، فحول شغلك إلى أصول غير الكاش. أما إذا كنت من راعي الاستثمارات قصيرة الأمد وعندك وقت أن أنت تجابر، فإذا أنت راضي بنصف قيمة الأصل، شيء راجع لك، تقدر تسحب أموالك وتحولها إلى العملة الصعبة أو الدولار الأمريكي أو إلى البنوك المحلية وتجيب فلوسك هنا. الشيء الآخر أن اللي قاعد يحصل في تركيا قاعد يحصل على مدى 5 سنوات قول، أو 6 سنوات أو 7 سنوات. فجأة الناس الحين قامت تتكلم وتنتقد السياسة النقدية التركية وتضرب من تحت الحزام. يعني اللي أعرفه أن العملة التركية نزلت يعني تدريجيا وبعديها اليوم الضرب تحت الحزام. ويعني الانخفاض هذا بقيمة العملة ما نتيجة يعني أوكي في سياسة داشة بالموضوع، في سخافة، ولكن مو عينك. والناس اللي قاعد ينتقدون اليوم ما شفتهم انتقدوا السياسة النقدية المصرية، لما بيوم وليلة قيمة العملة المصرية الجنيه المصري نزلت 45%، وأذكر كان في 12 مليار دولار احتياطيات نقدية سحبت فجأة لما حولوا العملة من مانجد فلوت إلى فري فلوت. ما حد تكلم، والناس كانت تشيد بالسوق المصري، والمصريين كلهم اللي كانوا يملكون ودائع فجأة انخفضت الودائع مالتهم بالقيمة إلى 45%، يعني 55%. فيفترض ان احنا ما نصير انتقائيين في انتقادنا، يعني ما يصير ان احنا ننتقد السياسة النقدية التركية، لان احنا عندنا عداوة نوعا ما سياسية معاها، وما ننتقد السياسة النقدية المصرية لان الموضوع سمنة على عسل. ونيجي نسمع الشخص هذا اللي ينتقد او اللي يصير انتقائي بالنقد. يعني انت اللي قاعد تسمع، انت عندك استثمار هني وعندك استثمار هني، فلما تسمع يفترض انك تسمع من شخص لا شاف الغلط انتقده، سواء بتركيا او بمصر، لانه بالنهايه خايف عليك انت واموالك. ولكن الشخص اللي ينتقد تركيا ما ينتقد مصر، ما هم ان انت عندك فلوس بتركيا او مصر، هم ان دام اني انا اقدر اطق طقيت، بس مصر انا ما اقدر اطقها فما اطق. يفترض ان احنا نعرف من نسمع له. اللي بقوله ان اللي حصل في مصر في نوفمبر 2016 كان اعظم ويسود الوجه، اعظم من اللي قاعد يصير تركيا بوايد، ولا شفنا الليلة اللي صارت. وانا كنت مستغرب ان ما حد قاعد يتكلم بالموضوع، ان انا قاعد اتكلم بالموضوع بس المصريين قاعد يتابعوني، يقولون هذا خايف على المصريين اكثر من المصريين، والخليجيين ولا احد فيهم يتكلم. الحين لما صار شيء بتركيا كل من قاعد يطق، زين ليش طق الحين؟ هي منهارة اقتصاديا، ايش عليك؟ خل تنهار، ليش زعلان؟ لا تراعي الاتراك، راع الكويتيين والسعوديين اللي عندهم عقارات وشغل بتركيا، يعني خاف والله فيهم. تقبل طاعتكم، يعطيكم العافية، والاستوريات اللي قبل على هالرابط على تطبيق موجز. تصبحون على خير، مع السلامة.